وين؟ على البيت. على البيت. ايه بتأمري. يلا شرفي، سوقي، بتعرفي تسوقي كمان؟ يي يي والله بعمل لك حادث، بكسر لك سيارتك. انت شلون وصلتي لهذا الفيديو اساسا؟ وين فتي؟ فت على اليوتيوب. على اليوتيوب؟ لا انت بدك تفوتي على صفحة الحموي. ايه ارجعي اطلعي لفوق، اطلعي لفوق، بالعكس انزلي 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 انزلي. بدنا نحط اللبن هون بقى. لا هي هذا حليب مو لبن. ايه لا هذا لبن. لا هذا حليب. لا لبن. ما بيطلع. طلعية. ما بيطلع، تساعدني. اسحبي اسحبي. طلعي. لبن ليكو اللبن جنبي. وينه هات؟ هلا انا هيك بدي هات مع، لا جيب معلقة. ايه جيبي معلقة مثلا. لا جيب من هذيك الكبيرة ولا هذيك؟ هي احلى حركة بعملها. لعن. يي يي يي. تمام لا تاكل شيء. معلمة تاما انت. تشرشر مي؟ وهي شو؟ هلا هلا حطي حطي كمان. هلا انت بدك تنظفها، هلا انت بدك تجليها. شو؟ اسمع هي اخر معلقة. يلا يلا بس. قولي أيوة. وين بتحطها؟ بالمجلى. يلا. يلا هلا شو بدك تعملي؟ بدنا قيمة. بدنا نسكرها. بالبراد ولا بالفريزر؟ بالبراد اكيد، مو بالفريزر يعني. يلا حطيها شو؟ بعدي بعدين شو؟ يا عيني والله عم تنقط مي. ها هلا كم ساعة بدنا نستنى لبكرة؟ لا لك شي 5 ساعات، نص ساعة هيك شيء. 5 ساعات نص ساعة؟ لا. لا هي جديدة. 5 ساعات نص ساعة؟ ايه ما بعرف يعني. يا سكري الباب، يلا سكري سكري. هلا بعد ساعتين بنشوفها. حجر قميص، حجر قميص. عم تلعبي حجرة ورقة ميقا؟ شو عم تسوي هون؟ عم استناها. لا هي بدها 5 ساعات. تمزح. والله بدها 5 ساعات. قومي فرجي بدي اشوفها. ليك عم تصفي. هي عم تنزل مي ولا لبن؟ ما لا هي بتصفي الميات. سكري سكري خليها مسكرة، بتصفي الميات بتصير لبن. ليش لونها، ليش لونها ابيض؟ لانه مي عم ينزل. ايوه ما شاء الله. تمام. شو صارت؟ لا تعال شوف، افتحيها لشو؟ مو فرجيني. صارت. روح جيبي معلقة. صارت. كأنه صارت ما. ايه. حطي ايه زيت زيت، ايه هذا هو. يعني وين الخبزات؟ للدنك. اوه. انا بعلمك، تعال شوف. طب ليش هيك؟ اعطوني رايك. الله تعبان. شو رايك؟ طيبة؟